لن تصدقوا ما الذي سيحدث لسويسرا والإسكندرية وأماكن أخرى في الأعوام القادمة. اهربوا إلى أعالي الجبال. هل كنت تعتقد أنه سيأتي يوم وتتساقط الثلوج في مدينتك كما لم يحدث من قبل، لتخرج وتستمتع بها مع أصدقائك، بينما لم تكن تشاهدها سوى في التلفاز؟ مع التغير المناخي الهائل الذي تشهده الأرض، فإن كل شيء يمكن توقعه. إن أكبر دليل أن الأرض ستتغير 100 درجة خلال السنوات القادمة هي ما أخبر به الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث عودة أرض العرب مروجا وأنهارا. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يكثر المال ويفيض، وحتى يخرج الرجل بزكاة ماله فلا يجد أحدا يقبلها منه، وحتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. رواه مسلم. من هذا الحديث نخرج بمعلومة مهمة، وهي أن الأرض تمر بتغيرات كبرى مع مرور الزمان. هذه التغيرات تتكرر عبر فترات، الأمر أشبه بفصول السنة، يأتي الشتاء ثم الربيع ثم الصيف وأخيرا الخريف، ثم تعود الدورة من جديد. هكذا هي الأرض أيضا، تمر بدورات جليدية كبرى وصغرى، ثم احترار وذوبان، وهكذا. لكن التغيرات الكبرى التي تشهدها الأرض لا تحدث بين لحظة وأخرى، بل تحتاج آلاف السنين. فكما نرى أرض الجزيرة العربية كانت مروجا وأنهارا في زمن ما، ثم أصبحت صحراء قاحلة، وهكذا بقي حالها حتى السنوات الأخيرة التي رأينا فيها تغيرات مدهشة من تساقطات مطرية كثيفة وسيول وفيضانات هائلة، وتشكل البحيرات في صحراء الربع الخالي، وتساقط الثلوج في مناطق عديدة لم تكن تشهدها من قبل. لم يعد أحدا ينكر الآن أن مناخ جزيرة العرب تغير كثيرا، وخلال السنوات القادمة ستظهر هذه التغيرات بشكل أكبر. ومقابل ذلك هناك بحيرات ضخمة وأنهار عظيمة كانت تجري لمئات وربما آلاف السنين، لكنها فجأة بدأت تجف. أيضا نرى مدى ازدياد عدد الكوارث الطبيعية التي تضرب الأرض بعنف، من زلازل وأعاصير وعواصف وفيضانات وصواعق وانفجار للبراكين وغيرها. كل هذا يؤكد لنا أن الأرض تنتقل من مرحلة إلى أخرى، كأننا ننتقل إلى حقبة زمنية جديدة. بالتأكيد الكثير من العلماء يرجعون ذلك لما يسمى بالاحتباس الحراري، لكن الحقيقة هو أن هذا التغير حاصل لا محالة، ولا يمكن لأي محاولات بشرية أن توقفه، بل إن الإنسان لا يزيد في الأرض سوى غلو وفساد. ومن بين المناطق التي ستشهد تغيرا مخيفا وسيكون له تأثير كارثي هي جبال الألب في سويسرا. فمنذ عام 1850 انخفض حجم الأنهار الجليدية في جبال الألب بنحو 60%. أما الأمر المثير للدهشة في المقابل فهي السرعة التي تتقلص بها هذه الأنهار في الأعوام الأخيرة. ففي صيف عام 2019 الشديد الحرارة مثلا، تم خلال أسبوعين فقط فقدان 800 مليون طن من الثلوج والجليد، وهو ما يوازي مكعبا من الجليد يبلغ طول ضلعه كيلومترا واحدا تقريبا. وفي عامنا الحالي، وعلى الرغم من تساقط الثلوج بكثافة في الشتاء والصيف البارد نسبيا، فقدت الأنهار الجليدية السويسرية 1% من حجمها. وعلى الرغم من أن هذا هو أقل انخفاض يسجل منذ عام 2013، إلا أنه لا يوجد أي احتمال لحدوث تباطؤ في وتيرة الانحلال وفقا للأكاديمية السويسرية للعلوم الطبيعية. ومنذ عصر ما قبل الصناعة ارتفعت درجة الحرارة في سويسرا بنحو 2 درجات مئويتين، أي ضعف المتوسط العالمي. وإذا ما سارت الأمور على هذه الوتيرة، فإن نصف الأنهار الجليدية في جبال الألب البالغ عددها 1500، بما في ذلك نهر أليتش الجليدي المهيب، وهو أحد مواقع التراث العالمية حسب تصنيف اليونسكو، سوف يختفي خلال 30 عاما القادمة. كما أن جميع الأنهار الجليدية في سويسرا وأوروبا
ستواجه خطر الذوبان بالكامل تقريبا بحلول نهاية القرن الحالي. لابد أن السؤال الذي يدور في بالكم الآن هو: هل سيؤثر تراجع الأنهار الجليدية حتى وإن حصل على فترات أطول سلبا على مستقبلنا؟ من الصعب قول ذلك، لكنه يجبرنا بالتأكيد على الاستعداد لسيناريوهات جديدة. في سويسرا بالخصوص يتمثل أحدها في تزايد مخاطر حدوث كوارث طبيعية مثل الفيضانات وتدفقات الحطام والانهيارات الأرضية، إذ يخشى من أن تبدأ البحيرات التي ستتشكل داخل الأنهار الجليدية بالتدفق فجأة في اتجاه السهول والأودية، وتجرف في طريقها القرى والبنى التحتية. ومع استمرار ترقق الجليد والطبقة دائمة التجمد تصبح الجبال أقل رسوخا واستقرارا، وبشكل منتظم تنتشر في شتى أنحاء العالم صورا توثق حصول انزلاقات صخرية على سفوح ومنحدرات جبال الألب. ومع ذوبان الأنهار الجليدية تفقد سويسرا احتياطيا مهما من المياه، تشير التقديرات إلى أنه يمكن أن يضمن استهلاك مياه الشرب لسكان سويسرا لمدة 60 عاما. من جهة أخرى مخاوف جمة وجدل كبير بين المصريين أثارته تصريحات رئيس الوزراء البريطاني بوريس جونسون حول احتمال اختفاء مدينة الإسكندرية بسبب التغيرات المناخية وارتفاع منسوب مياه البحر، وهو الجدل الذي حظى بتغطية إعلامية واسعة وقابلته تأكيدات من مسؤولين مصريين حول مخاطر التغيرات المناخية على البلاد. وقبل أيام وخلال قمة المناخ العالمية بمدينة غلاسكو الإسكتلندية أطلق جونسون تحذيرا صادما قال فيه: استعدوا لفراق أحبابكم، محذرا من اختفاء 3 مدن على مستوى العالم من بينها الإسكندرية، وذلك في حال لم يتم اتخاذ إجراءات للحيلولة دون ارتفاع درجات الحرارة على سطح الأرض. وفي تعليقاته على تحذير رئيس الوزراء البريطاني قال محافظ الإسكندرية محمد الشريف إن المدينة تتعرض لسيول وفيضانات مكثفة منذ عام 2015، مشيرا إلى أن السيول والأمطار تزداد كل عام وتسبب مشكلات كبيرة. الحديث عن غرق الدلتا يتجدد على مدار السنوات السابقة، مثل تصريحات متكررة خلال الشهور الماضية لرئيس هيئة الأرصاد المصرية السابق أحمد عبد العال، الذي حذر من تأثير التغيرات المناخية على شمال البلاد نتيجة ذوبان القطب الشمالي وارتفاع مستوى البحار والمحيطات. ورجح عبد العال أن يحدث ذلك بعد 50 عاما حال لم يتم اتخاذ إجراء من الدولة بردم مساحة من البحر المتوسط بمسافة تصل إلى 10 كيلومترات لحماية الدلتا. وفي الأسبوع الماضي أكد وزير الموارد المائية والري المصري محمد عبد العاطي أن أكثر من ثلث دلتا نهر النيل معرض للغرق بسبب التغيرات المناخية. كما شارك عالم الفضاء المصري بوكالة ناسا الأمريكية عصام حجي في دراسة عملية أكدت أن غرق مناطق شمال الدلتا سيتكرر في المستقبل، وسيكون أشد وطأة نتيجة التآكل المستمر للشواطئ، وهو ما أرجعه للتخطيط العمراني غير السليم. إذن عزيزي المشاهد، الأرض ستتغير بشكل كبير، لكن هل تعلمون شيئا؟ الكثيرون يربطون هذه التغيرات العظيمة باقتراب ما يسمى بالكوكب ذو الذنب، وأنتم ما رأيكم؟ هل تؤمنون بوجود هذا الكوكب؟ شاركونا آراءكم في التعليقات. شكرا لحسن المتابعة وإلى اللقاء.